في عام 1999 اندلعت الانتفاضة الأولى. كانت ثورة شعبية حقيقية، حيث خرج الأطفال والشباب لمواجهة الدبابات بالحجارة. ودرك العالم أن الفلسطينيين لن يستسلموا، وأن الاحتلال ليس أمرا واقعا يمكن قبوله. وفي عام 2000 اندلعت انتفاضة الأقصى عندما اقتحم رئيس وزراء الاحتلال المسجد الأقصى، فرد الفلسطينيون بالغضب، وكانت تلك بداية موجة جديدة من المقاومة. تجسدت روح المقاومة في شجاعة الشباب الفلسطيني الذين خرجوا لمواجهة ما اعتبروه احتلالا غير مقبول. تجسدت المشاعر في قلوب الفلسطينيين، حيث كانت العائلات متحدة في مواجهة التحديات والصعوبات التي واجهوها خلال هذه الأوقات العصيبة.